السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، إن شاء الله نشوفوا الفورماسيون ديال فارياتور دو فيتيس أمرون. فيديو اللي فات شفنا كوموند لوكال، اليوم إن شاء الله نشوفوا كوموند أ ديستونس على دو بواتي دو كوموند ديال فارياتور أمرون. بطبيعة الحال حنا هاد البواتي دو كوموند راه كنا شرحناه، هاد لي بورني دو كوموند راه كاينين في لا فيديو اللي فات. وبطبيعة الحال هاد لا سيركوي كنسموها لا سيركوي نيميريك، اولا كتسمى سيركوي دونطري دونك لوجيك. دونك هادي سوا زيرو سوا 24 فولت. دونك حنا بغينا نديرو الكوموند دو سونس، يعني سونس 1 و سونس 2 اون بليس كوموند انالوجيك على دو ريزيستونس فاريابل سابيل بوتونسيومتر. دونك بوتونسيومتر هو باش غنفاريو حنا لا فريكونس من 0 حتى ل 50 هرتز. اون بليس عندنا الكوموند ديال دو سونس، سونس 1 و سونس 2. بالنسبه للكابلاج الاخوان، هنايا عندي بي 24، هنايا يعني 24 فولت دي سي. بي 24 كتعني 24 فولت دي سي. دونك حنا شديناها ديناها ديريكتومون للكوميطاتور. ها هو الكوميطاتور، ديناها هو هذا ال 24، ديناها للكوميطاتور ودرنا لها لاشانت. دونك كيما كتشوف معايا لاشانت، لا سورتي ديناها ديريكتومون للان. ها هي الان لا سورتي 1 ديناها للان، ولا سورتي 2 بالبيض. ها هي لا سورتي 2 بلون بالبيض درناها في الجوج، يعني نوار سونس 1 والبلون سونس 2. هذه بالنسبه لكوموند دو سونس، يعني كابلاج راه تري فاسيل، راه ماشي شي حاجه كومبليكي. اون بليس عندنا هاد لاشين تاع الاخوان ضروريه خصنا نديروها. الا مكنتيش تخدم نتايا يعني هاد البي ال سي خاصك دير ال مع البي ال سي، دير لاشين حيت هما دايرينها في الكاتالوج ديالهم. هادشي علاش درتها حتى انا، ودرت ال مع البي ال سي، دايرين هما لاشين ال مع بي ال سي. اون بليس بالنسبه لي بورني ديال الكوموند انالوجيك، بالنسبه للكوموند انالوجيك عندنا كونفيغوراسيون اون طونسيون، وكاين كوموند انالوجيك كونفيغوري اون كورون. اللي بغيتي تخدم بها تخدم به. حنا ما عندناش باش نديرو يعني فارياسيون اون كورون، وانما عندنا فارياسيون اون طونسيون. دونك الا بغيتي تخدم اون طونسيون ضروري غنخدمو دونك عندنا الاش هي الريفيرونس ديال لونطري انالوجيك، يعني 10 فولت كتسمى 10 فولت كونتينيي. والزيرو هاد الاو زيرو يعني لونطري انالوجيك، هنايا فين تعطي الفارياسيون ديالك من 0 ل 10 فولت. وان بليس عندنا الريفيرونس زيرو، دونك هو الريفيرونس زيرو راه هو هذا الاخوان كما كتشوفوا معايا، هو هاد ال هادي. كاين هاد ال هادي كتعني زيرو فولت. هادي بالنسبه للكونفيغوراسيون اون طونسيون. بغيتي تخدم اون كورون راه كتخدم بالاو اي، هنايا زعما او اي يعني كورون 420 ملي امبير. حنا غنخدمو اون طونسيون من 0 ل 10 فولت. دونك حنا خدمنا بالاش هو الريفيرونس انالوجيك 10 فولت، وعندنا الاو هو الفارياسيون من 0 ل 10 فولت، وعندنا ال هو 0 فولت. دونك باش نكونوا فاهمين الاخوان، دونك هادشي اللي كاين في الكابلاج. غادي كما قلنا كوموند دو سونس اون بليس كوموند انالوجيك على دو ريزيستونس فاريابل. الاخوان بالنسبه للبارتي كابلاج ديال البارتي بويسونس، عندنا الفاز والنوتر في لونطري دونك 220، و لا سورتي عندنا 220 تري فاز. دونك الفاز 1 220، فاز 2 220، فاز 3 220. دونك ديريكتومون الموتور اسينكرون تري فازي. دونك هو هذا. و بطبيعة الحال هنايا عندنا البلاكابول، عندنا الكوبلاج. بالنسبه للكوبلاج اللي نخدمو به حنا نخدمو بكوبلاج اون تريونغل، بويسك عندنا طونسيون كومبوزي 220. دونك اونتر فازي فاز 220 على حساب بلاك سيناليتيك ديال الموتور. دونك هادي هي البلاك سيناليتيك ديال الموتور. عندنا حنا نخدمو ب 50 هرتز. دونك بالنسبه لا بويسونس ايشيل عندنا 1.1 كيلو وات. بالنسبه لا فريكونس 50 هرتز. لا طونسيون 230 يعني كوبلاج اون تريونغل. بالنسبه للامبيراج اون تريونغل عندنا 4.59 امبير. وعندنا الفاكتور دو بويسونس 0.79. وعندنا الفيتيس دو روتاسيون ديال الروتور 1400 تور بار مينوت. وعندنا لانديس دو بروتيكسيون 55. دونك هذا هو المهم في البلاك سيناليتيك.
دابا نشوفو الكوبلاج ديالنا اون تريونغل. دونك ها هو كما كتشوفو معنا، هذا هو الكوبلاج عندنا اون تريونغل ديال الموتور اسينكرون تريفاز. دابا الاخوان غنشوفو ان شاء الله البارامتراج ديال الفارياتور دو فيتاس ام اكس 2 انفرتر ديال الامرون. بطبيعه الحال حنا نديرو كوموند دو سونس 1 و سونس 2 اون بليس كوموند انالوجيك على دو ريزيستونس فاريابل. قبل ما نشوفو البارامتراج غنشوفو هاد البلاكا، يعني هادي ديال الكوفيركل ديال البلاكا بورد ديال الموتور اسينكرون تريفازي. دونك هنايا بغيت نوريها للاخوان الكوبلاج، راه عندنا كوبلاج اون تريونغل، وبالنسبه لي بارات راه غنديروهم دونك كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. الاي مع هنايا عندنا دبليو في 1 مع في 2، وعندنا الفي 1 مع الاي 2، وعندنا الاي 1 مع دبليو في 2. دونك على حساب هاد الشيما هي اللي خدمنا بها. دونك ها هي شوفوا معايا الاخوان، هي هادي. دونك ها هي الكوبلاج اون تريونغل. دونك كوبلاج اون تريونغل، دونك حيت هادي ريزون 220 طونسيون كومبوزي، دونك اونتر فاز اي فاز هادي 220. هادشي علاش درت انا الكوبلاج اون تريونغل، وراه درت لي السير خدام امبيكابل. دابا غنشوفو يعني البارتي بارامتراج. دونك بالنسبه للبارتي بارامتراج غنأكسيوني الديجونكتور دو بول، دونك باش نعطيو لاليمونطاسيون الفارياتور الفاز نوتر. دونك هي باور اليمي، دونك كما كتشوفوا معايا لا ليد ديال باور اليمي، وبطبيعه الحال عطينا الفيزياليزاسيون ديال لا فريكونس. دونك هادي افيشور عطينا لا فريكونس. دابا شنو بغيت ندير كوموند دو سونس او نفاليدي البوتونسيومتر. دونك باش ندير الكوموند دو سونس، اول حاجه نمشي ل ا 0 0 1، هي هادي ا 0 0 1. هاد ا 0 0 1 كتعني سورس دو لا فريكونس. واش لا فريكونس تكون من بوتونسيومتر دو كونسول، ولا تكون من بواتي دو كوموند، ولا غتكون من الكونسول نيميريك، ولا ريزو مود بيس، ولا اوبسيون، ولا اونطري دو تران دامبولسيون، ولا فيا لو بروغرام درايفر، ولا سورتي دو لا فونكسيون كالكولي. دونك حنا غنخدمو بالبورني دو كوموند. دونك حنا خدامين دابا باللي بورني دو كوموند. بطبيعه الحال خاصنا ندخلو ا 0 0 1 ونفاليدوها على 0 1 باش نقولوا لي تسنى لي زونطري ديالك من بواتي دو كوموند. دونك ندخلوا ليها. دونك هي ديجا فاليدي على 0 1. دونك عندنا 0 1 كتعني لا كوموند، يعني لا سورس ديال لا فريكونس غتجي من البواتي دو كوموند. دونك حنا خدمنا بوتونسيومتر الاش والزيرو والال. دونك هادي بالنسبه لا سورس دو لا فريكونس. دابا غنشوفو السورس دو لا كوموند. دونك بالنسبه لا سورس دو لا كوموند الران، عندنا 01 من بواتي دو كوموند، 02 من الكونسول، و 03 من لونطري ريزو مود بيس، و عندنا 04 اوبسيون. دونك حنا غنخدمو ب 01. دونك بورني دو كوموند تسنى الران من بورني دو كوموند، ماشي من الكونسول وماشي من مود بيس وماشي اوبسيون. دونك حنا غندخلو ل 02. دونك ها هي ا 002 هي سورس دو لا كوموند ديال الران. غندخلو ليها غنلقاو واحد. دونك 01 كتعني بورني دو كوموند. دونك بورني دو كوموند يعني غيتسنى يعني الران من بواتي دو كوموند. دونك حنا بالنسبه للبواتي دو كوموند عندنا دو سونس. دونك عندنا الواحد كونفيغوري سونس 1 و 2 كونفيغوري سونس 2. دونك كما تشوفوا معايا دونك هي مفاليدي على 01. دونك البارامتر ا 002 فاليدي على 01 ديال بورني دو كوموند. دونك هادو هما البارامتر المهمين، ومن بعد ان شاء الله راه نتمو غاديين على حساب لابليكاسيون. دونك حنا دونك غنمشيو دابا باش نفيزياليزيو لا فريكونس. دونك نفاليديو لا فريكونس. غنمشيو دي 001. ها هي دي 001. غنوركو اوكي باش تعطينا لا فريكونس. دونك هنا كاينه الفيزياليزاسيون
ديال لا فريكونس، ولا ليت ديال لا فريكونس هي اليميت كما كتشوفوا معايا. دونك راه هنا كنفاليديو لا فريكونس. دابا غنتيستي يعني ندير لا سيميلاسيون ديالي نشوف لو سيستيم خدام امبيكابل ولا لا. دابا نختار لو سونس 1 دو كوميتاتور. دونك ها هو الكوميتاتور، نختار لو سونس 1. دونك بالنسبه للكونسين عطي 0 فولت. دونك الموتور في ليطا لاري. دونك اون فوا نبدا نفاري بوتونسيومتر. دونك اون فوا كنفاري بوتونسيومتر هنايا عندي 4.27 في لا فريكونس، والموتور خدام في ليطا مارش. دونك عطي اخوان 10 فولت. دونك ايكيفالون ديال 50 في لا فريكونس، يعني عطي ماكسيمال، والموتور عندنا في لا فيتاس ماكسيمال. دونك كما شفتوا معايا هذا لو سونس 1. دونك انا نهبط لا فيتاس ديال الموتور اسينكرون تريفازي. دونك ديريكتومون يهبط 0 حيت عطينا 0 فولت. دونك خدام سيستيم امبيكابل، هو داز ليطا لاري. دونك انا نديزاكتيفي السونس 1 كما تشوفوا معايا الران لا لامب ديال الران. دونك هاهي لا لامب ديال الران. دونك اون فوا نخدم لو سونس 2. دونك ها هو لو سونس 2. نعطي لا كونسين. دونك لا كونسين 50 هرتز. دونك السيستم خدام امبيكابل. دونك انا نهبط لا فيتاس. نعطي 0 فولت في لا كونسين. دونك ديريكتومون كيدوز 0 في لا فريكونس. اون فوا نديزاكتيفي السونس 2. دونك هنايا لا لامب ديال الران ايتان. دونك هاهي تشوفوا معايا. دونك اون فوا نديزاكتيفي، دونك ديريكتومون لا ليد ديال الران ايتان. بالنسبه ان شاء الله راه غنشوفوا بزاف ديال لي بارامتر من بعد ان شاء الله. غنشوفوا كيفاش نفيزياليزيو الكورون، نشوفوا الكورون، نشوفوا الكوبل، نشوفوا يعني بزاف ديال لي بارامتر، ونشوفوا الاكسيليراسيون ديسيليراسيون يعني بالنسبه للفريناج، ويعني بزاف ديال الحوايج حيت الفارياتور فيها بزاف ديال الحوايج وكل واحد باش كيبغي يخدم. وبالنسبه للكاتالوج الاخوان راه غنبارطاجي معكم. كاين دو كاتالوج، كاين كاتالوج سامبليفي يعني ملخص، وكاين كاتالوج يعني اون ديتاي. دونك انا نحطهم لكم بجوج ان شاء الله في الوصف، ويعني وخدموا بهم اللي عنده هاد الفارياتور في الاندستري يخدم. يعني راه انا وريتك البرانسيب ونتا عليك بالبقيه. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.